مرحبا، قديش هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم، هذا علوش ب 750 ألف وعلوش ذكر. اتفضل، هاو العلوش. هذا السردي، هذا شنو نوعه العلوش؟ علوش غربي برقي، ونحن برقي ولا غربي بالزوالي، باهي ب 750 ألف، باهي علوش ما شاء الله عليه، حتى من اللحم فيه لحم. واللي يحب يجي ياخذه هنا موجودين بجنب المركز والقباضه نتاع l'abattoir. مرحبا بكم، عندنا من 750 حتى لهنا 1150، 1200، هذاك ب7.5 زيد. يعني هنا عندك في المتناول، ترى وريني هذا ب 1250، ها هو صوروا العلوش، هذا ب 1250 نقولوا نحن، لكن الباب الله يبارك لك، الباب ب 750، يعني عندي ب 750 وعندي ب 1250. هات هذاك السنه عندي هذايا ب 900، سكرك الباب. زيد يرخصوا لنا في عندي هذايا ب 950 الف، ها وريه، ما تقولوش. قديش هذا اللي راسه اكحل؟ 950، 950، باش ما يقولوش اللي يعني العلوش ما فماش وسم غاليه. لا، موجود موجود موجود، مرحبا بكم، اجوا بركه خذوا. نحن تو رانا قاعدين نبيعوا بالخمسة كعبات، بالسته كعبات، بالسبع كعبات. بيعنا الكعبه، مازلنا ما بعناش، مازلنا فما الاقبال نتاع نهار كامل، نهار كامل مش بيع كعبه كعبتين. اما الحمد لله صاينا رانا موجود، وعلوش تونسي زاد، ماهوش جايبينه من الخارج، علوش تونسي ما شاء الله عليه. ما قلت لي زاد 700، 700. 750 حتى 1150 ل 1200. الصاين هنا موجود، هذا ال top نتاعو 1200، واللي يحب الميزان راني نبيعو زاد بالميزان. قلنا هذوما قاتلنا اسوام على هذوما. هذا يا علوش برقي نقولوا نحن، حوتي نحن، هذا ب 1170، ها علوش شباب والسمح نقولوا نحن، نظيف علوش شباب. شريت تساعده تطيح له شويه. اي انا نحكي فيك تو باش ما يجي، باش ما نغلطوش المواطن التونسي والشعب التونسي. انا نحكي معاك تو كعلوش يعني سومه بالضبط بالضبط ب 1170، باش نقولوا ان 1200 وبيعوش كنا حاجه واحده ل 20 و 30 الف. 1170 باهي، ماهوش غالي، علوش ما شاء الله عليه، اقل حاجه فيه خرسوم معناه. فيه 23، ما بين 23 و 25 كيلو لحم. عندي علوش اخرين، عندي علوش هذا ما زاد اهم. هذا ب 930. اي ما باش يمشوا، انا قلت لك خاطر لازم تعطوهم معلومه اللي انتم مشيتوا هنا، فهمت؟ مش هكاك. هذوما ب 930 الف، 930 يلا. يعني باهي، موجود موجود العلوش. قداش عمره 930 هذا؟ فما 7 شهور، 7 شهور ونص هذا، يعني فوق 6 شهور، فهمت؟ فوق 6 شهور. اكثر اقبال عندنا نحن اللي هنا في قريشه الزوالي، هذه قريشه الزوالي هذه وذيك، عندنا ثلاث قريش قدام مركز الشرطه وقباضه قريشه الزوالي. نعطوا ارقام للمرحبا بهم: 97 622 790. اللي يحب يتفضل مرحبا بهم، نعاونوا في العباد. نحن في قريشه الزوالي اكثر اسوام اللي هنا في الورديه في قريشه الزوالي، سفيان، حاج سفيان هذا معروف. من قداش قداش الاسعار؟ موجوده عندنا من 850 حتى ل 3 ملايين. توا شفت علوش 750 مش عندنا ب 750 موجود عندنا، موجود عندنا الاسوام الكل. مرحبا بالعباد الكل، راهو الزوالي راهو يعايد ويلقى عنده ويلقى قسمه لاني. علوش 6 شهور. حتى رانا باش مثلا هو ب 700، ب 700 نزيدوا 100 باش نقولوا بيع واشري، باش هذيك طيحانه رانا نبيعوا ب 700. راهو كي نقصنا، كي نقولوا له على السوم ينقص لنا 100 رانا نبيعوا له. مثلا علوش 800 تنجم تخليه 700؟ نخلوه ب 750، رانا نتساهلوا مع العباد. ومرحبا بكم الناس الكل، راهو اكثر اقبال عندنا اللي احنا اللي هنا. العمار نتاع العلالش من قداش لقداش يعني؟ عندنا من 7 شهور، عندنا حتى للعام، عندنا سلع حتى ب 3 ملايين. اما تبارك الله العلوش قد كرهبه، مصلي على النبي، قد هكا. علوش عام ينجم يعمل 3 ملايين؟ علوش عام ب 3 ملايين، اما مصلي على النبي يخلق الرحمن، يخلق الرحمن، قريب يقول لك صباح الخير العلوش، صلي على النبي. واكثر اقبال عندنا نحن هنا، ومرحبا بالجميع سيدي. العباد تو هنا اكثر عباد تشرق العلوش نتاع قداش؟ اكثر سلعه قاعده خارجه تو نتاع 1700، 1750. عندنا بيعان الباكو تو عندنا نتاع سبع كعبات، ثمانية كعبات، بيعان الكعبه ديما تقل شويه. بيعان الكعبه مازال قليل شوي، نتاع بعد لحد هكاك بيعان الكعبه تجي العباد، خاطر جماعه بلاصات بحكم عندهم من يحطوا كل شيء، وموجود عندنا السلع الكل، ومرحبا بكم السيدي.